انا كنت مخطوبه. خوتي، كنت ما دقيقة. الصاروخ، ça va شويه. انا الصورة خاطيني كاع بعيد الشر. شوفوا اللي راهي يتهم فيها بس. حسبي الله ونعم الوكيل. خلينا نحكي. ايا كنت ندير تيك توك، كنت مع واحد قال لي قلعي، قلع لي كاع، désactivé لي compte. كان فيه 400 K، قريب 500 K، désactivé تها. كنت نبغي داك السيد، قعدت معاه، فوتنا ايامات في رحبه، منا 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 منا، خطبني. ربي ما كتبش، ربي ما كاش كاتب بيناتنا، هذا ما كان. خطبني، صرا بيناتنا problème، كملنا. اختك دير معاك ال live. كملنا، تخسرنا. انا وليت لتيك توك. شو علاش كنت محبساتها؟ parce que انا ما عنديش علاش نحبسها، normal، كاع الناس راهي دير تيك توك، هذه حاجة ماشي عيب. انا مانيش في مليحة في كاش ما على باليش، راني مليحة في دار دايرة live، نحكي معاكم، نخوي لكم شي كاين، ندير les vidéos منا، هذا مكان. ماني ندير حاجة عيب، ماني ندير حاجة والو.